اليوم حنديرو بريك عنابي. Alors شوفوا الورقة تاع الديول تاعكم، دائما زيدوا لها morceau صغير في الوسط، parce que كي نديروا البطاطا ونديروا البيض دائما تتقل، والكثره كي يرفدوها تتقطع لهم. Alors زيدوا غير morceau صغير تاع الورقة تاع الديول ديروه في الوسط. Alors هنا عندنا بطاطا مغليه، انا après ما غليتها كرازيتها، درت لها شوية ملح وشوية فلفل الكحل. والداخل كل واحد يدير واش يحب، تحبوا بال thon، تحبوا ب la viande hachée، كل واحد يدير واش يحب. Alors انا درت déjà، راني درت حبات ب la viande hachée، هذه راني حنديرها بال thon. اللي يحب الهريسه يدير، انا نحبو حار ندير فيه الهريسه. Alors انا درت حبه البيض، درت عليها شوية ملح، شوية فلفل الكحل، شوية بصل، هنا عندنا شوية fromage blanc. Les fromages واش عندكم ديروا. البوراك هذا يحب الفرماج، انا عندي شوية râpé هنا، شوية شيدار، شوية موتزاريلا، شوية fromage blanc. فرمجوها، نعمروها بالفرماج كما قالت فازو تفرميج ياعو. واش نزيدو هنا؟ قلت لكم انا درت تاع ال viande hachée، هذه راني حنديرها بال thon. Voilà، نزيد لها شوية معدنوس من الفوق، نزيد لها شوية فروماج تاني، الزيت هنا زدت شوية هريسه تاني. الزيت تكون كاين تاني يديروا فيها الكبار، بصح هنا حنا ما نحبوش. تقدروا تزيدوا اللي يحب الكبار، اللي يحب les anchois تاني، اللي ياكل les anchois، اللي ياكل كبار يزيدهم فيه. Alors هنا شوفوا نطويوها هكذا سهلة مهله، نطويوها carré. الزيت تكون ماشي سخونة بزاف باش ما تتحرقش من برا والداخل يقعد لنا البيض الابيض تاعو ني، وماشي الزيت باردة. هنا نديروها سيو كي تحطوها ارموا عليها الزيت سخون باش تتحمر لنا والبيض لداخل. هاوليك هذه هي حلاوتها البريك العنابي، لازم الصفر تاع البيض يجي هكا. هذا هو بريك عنابي تاعنا.